نشأت اكرم اول مرة اشوفه ما يسكت ببرنامج المجلس، وقال لهم بالحرف الواحد: اني استحق جائزة افضل لاعب باسيا وانسلبت مني، والعراق لو عندي لاعب ميسي، مو ميسي، افضل من ميسي، ما ياخذ افضل لاعب باسيا، ما ينطونها لي. والدليل يقول احمد راضي الله يرحمه ما اخذ افضل لاعب باسيا وما موجود ضمن الافضل لاعبين في اسيا ولا بالقائمه موجود. شنو السبب؟ قال لهم العراق ما عنده نفوذ بالاتحاد الاسيوي. والله نشأت اكرم طلعت لك طلعه بها 70,000 حظ، مليار حظ، واحييك على هاي الشجاعة، واثبت ان صدق انت عراق ذيب مو ويا العالم. والله اكو بعض العالم والجماهير كانوا ماخذين عليك غير نظره وتسكت، بس المرة سكت العالم والله العظيم. وبالنسبة لي انا كنت ماخذ عليك غير نظره، بس هسي لا والله نظرتي تبدلت تجاهك. وان شاء الله شو نقول، ان شاء الله العراقي ياخذ حقه بالاستحقاق بالاتحاد الاسيوي.